صلى على محمد، صلى على محمد. حبايب قلبي والله العظيم اخذنا كرتونة واحدة فتحناها مال شبس منصور سامي. شوفوا هذا، شوفوا ايش ربحنا، ايش ربحنا، ايش ربحنا، ايش ربحنا. انت قول ايش ربحنا، ايش ربحنا؟ اثنين موبايلات والله، اثنين موبايلات والله، اثنين. لا تاخذها، ما يعطيكم للشرطة. شوفوا اذا ما يعطيكم منصور، اذا ما يعطيني اياها للشرطة. حبايب والله العظيم اثنين موبايلات بكرتونه واحدة، هاي فتحناها. اريد اشوف المصداقية وقلت انشر عليها وافضحها اذا كذب، بس والحسين مصداقية full تمام. روحوا للاسواق اشتروا، روحوا للاسواق اشتروا، روحوا للاسواق اشتروا، روحوا للاسواق اشتروا، روحوا للاسواق اشتروا. شبس منصور سامي، شبس منصور سامي والله العظيم. لحقوا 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 لحقوا. اغو. شوف حبايب قلبي هذا شنو؟ ربحنا موبايلات اثنين. هذول للمتابعين حبايب قلبي والله العظيم، ذول للمتابعين. بس علقوا.